الحمد لله العلي ثم صلاته تلي مثل السحاب المسبل على النبي المرسل. وبعد حمد الباري نظمت بالأشعار شمائل المختار في فاتنات الجمل. فليس في الأنام من سالف الأيام كبدره التمام وحسنه المكتمل. وأحسن الرجال وظاهر الجمال فلن ترى بحالي مثيله من رجل. فاللون كان أزهرا وأبلجا منورا أشرب لونا أحمرا ذو سعة في المقل. والوجه مستدير ومستوى النضير كالشمس إن تنير ولم يعب الصعب. في حاجبيه الزجج وفي الثنايا فلج وفي العيون الدعج موصوفة بالكحل. وأهتب الأجفان وسائل البنان يعرق كالجمان من جسمه المبجل. وكان ضخم الهامة وبين الوسامة ومستقيم القامة في جسمه المعتدل. ولم يكن ممغطا بل كان عدلا وسطا والشعر ليس قططا ولا بسبط رجل. يفرقه ويستله يصبغه يرجله يدهنه يجمله وظفره لم يفعل. كاهله وسيع وثغره ضليع ومشيه سريع وما به من ثجل. كان كثيف اللحية وجيده كالفضة يشبه جيد الدمية وما له من مثل. وكان أقنى الأنف ذا شثن في الكف كما أتى في الوصف. وكان ضخم المفصل كان جليل الكتد ورحب راحة اليد. وكان عبل العضد أخمص بطن الأرجل. قليل لحم العقب وشعره للمنكب وجله لم يشب حتى حلول الأجل. كفاه كالحرير وسلسل النمير والريح كالعبير يفوق طيب المندل. إذا مشى تقلع كأن من عال يقع يقول من له استمع في الصوت بعض الصحل. كان دقيق المسربة ودقة في الأرنبة ووجهه كالمذهبة يبرق عند الجذل. خاتمه في خنصره سماو غض بصره ولين في معشره في صحبه والمنزل. في الكتف الأيسر له كمثل زر الحجلة كما روى من مثل خاتم خير الرسل. بكله يلتفت وللحديث ينصت وما احتواه العنة يتركه للأسهل. له إزار وردا وعمة قد وردا ويكتسي إن عيدا بردا وخير الحلل. وفي الثياب يرغب بالبيض منها يعجب من ساقه تقترب لكعبه لم تصل. والدرع من لباسه في حربه وباسه ومغفر لراسه يقيه ضرب المنصول. شيمته أن يبتسم في وجه كل من قدم له جوامع الكلم في لفظه المفصل. يوصف بالأمانة والسمت والرزانة والصفح والإبانة وهو خطيب المحفل. لسانه فصيح ولفظه مليح وقوله صحيح بوحيه المنزل. لم تر عين مثله يخصف حين نعله وقد يعين أهله في بيته بالعمل. ويحتبي أحيانا ويتكي وكانا إن ينزل مكانا في منتهاه ينزل. عادته إذا اضطجع على يمينه هجع وتحت خده يضع يدا لنوم أمثل. وإن أتى مناما قل له وقاما وطول القيام إطالة المبتهل. وأكرم الخلق يدا فلا يرد
أحدا، خير البرايا ما احتدى ذو المجد والقدر العلي، ما ضربت يداه عبدا ولا سواه إلا العدا عداه تحت ظلال القسطلي. يقول للأمير في البعث للنفير أحسن إلى الأسير واغزو ولا تمثلي، لا تقتل الكبيرة والأمة والصغيرة ولا تكن مبيرا، ومن أجاب فاقبلي. يدنو من الضعيف والمعسر العفيف من طبعه اللطيف يكرم كل ممحل، وربما من فقره ومن خلو قدره يبيت رغم قدره طاوي الحشا لم يأكل. له من السجايا أن يقبل الهدايا وإن تكن العطايا تصدقا لم يقبل، يرغب في السواك وثمر الأراك يصرع في العراك كل شديد العظم، بالثفل والحلواء والفأل والنساء وفي ذراع الشاء يرغب ثم العسل. تعرق العظام واتدم الإدام ولم يعب طعاما ومن دعاه يقبل، وحبه للبن فهو شرابه الهني، ومن يكن في الأيمن يسقيه ثم من يلي. يشرب حلوا باردا ثلاثة معاودا وقائما وقاعدا في نهله والعلل، يعجبه التيمن وكل طيب يحسن ودأبه يستأذن ثلاثة في المدخل، ويبدأ السلام ويخفض الكلام لا يوقظ النيام من رفقه المكتمل، ينجز كل وعد يفي بكل عهد مطهر عن حقدي منزه عن زللي. الصدق من أوصافه يبرز في صفصافه ما حاد عن إنصافه لكل خصم ووالي، يقول حقا إن مزح وليس يطغيه الفرح، يلين قولا إن نصح ومحسن في العذل، يلاعب الصغار ويكرم الكبار ولا يضر جارا بالقول أو بالعمل. وفي عموم آنه الذكر في لسانه والخلق من قرآنه وهديه المنزل، إن نشب القراع واحتدم الصراع ما مثله شجاع حمى لكل بطل. قد قال في اليوم الصعب أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب ثباته كالجبل، ينصره الرعب على أعدائه إن أقبلا ولا يهاب جحفلا يعرف بالتوكل، وكان يستشير إن تعظم الأمور وهو بها خبير في دقها والجلل. أسد رأي رأيه وخير هدي هدي يهديه فيه وحيه عن رشده لم يمل، ولا تسل عن رحمته ورفقه بأمته ومن سعى في خدمته يعرف لطفه الجلي. بكى لفقد ابنه وانهل دمع عينه وبان بعض حزنه لعمه المرتحل، يعرف بالحياء والصبر في البلاء والشكر في الرخاء لله ذي تفضلي. ما جار يوما أو ظلم ولا لنفسه انتقم بأكمل الحلم اتسم متئد لم يعجل. صلى عليه الله من حنت الجباه واستعبر الأواه من خوفه والوجل.